اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اغفر لنا الذنوب التي تنزل البلاء، واغفر لنا الذنوب التي تحجب الدعاء، يا من ذكره دواء، يا من ذكره دواء، يا من ذكره دواء وطاعته شفاء. ارحم من كان رأس ماله الرجاء وسلاحهم البكاء، وسلاحهم البكاء. يا رب الأرض والسماء، لنا إخوة مرضى، لنا أخوات سقيمات، من يكشف الضر إلا أنت يا الله، من يشفي إلا أنت يا الله، من يزيل الغم إلا أنت يا الله، يا الله. يئسنا من البشر كلهم وتعلقنا بك يا ربنا، وتعلقنا بك يا ربنا، نوقن أنك تسمعنا، نوقن أنك ترى أيدينا مرفوعة إليك، كيف لا وأنت ترى وتسمع دبيب النملة السوداء في الليلة الظلماء على الصخرة الصماء. اللهم فأعطنا سؤلنا، اللهم فأعطنا سؤلنا.